هذا ليش هيك عم يطلع علينا؟ معقول شايف حاله لانه عم ياكل برجر؟ اغديك. اغديك واغدي اللي يغديك. انا اغديك واغدي اللي يغديك واغدي اللي يغدي اللي يغديك. تعال ناكل برجر ونشوف يلا. حالنا عليه. يلا. اسمه المحل OG Burger، OG Burger. تعال شوف لي على المنظر، اسمها signature، يعني هي الخاصة فيهم ل OG Burger. نعمل انا وياك اتفاقيه. انت تاخذ نص وانا باخذ نص. انا اخذ نص. يا عينك علي. خذ هات، بسم الله. انو يا اخي انت استاذ. هذا المحل على فكرة حبايب احمد اللي دلني عليه. خليني ابوسه من راسه، له هديه. يلا. شفت لي الفطر شلون عم يرحب فيك؟ وعلى فكرة فطر طازة ترى. ايوه. ايه. انو انو شو اسمها يا احمد؟ هذه اسمها bacon burger. لحم مقدد مع طماطم ولحمه. هاي بدها جبنه صح؟ صح. كمان وحده. مسافر هذا الزلمة؟ تبوزه؟ مسافر؟ شباب هي الاطباق، واحد بوفلو وواحد باربيكيو. الا I love you. I love you buffalo. الله سعد دينك يا زلمة. فضحتنا فضحتنا. اقسم بالله شغله. معلم، جربت لي ال dynamite shrimp؟ جرب جرب. رح قوم اقدح بوسي هلا خليك. اسمع بالانو انو تبع القوية هيدول هن. يعني النقطة السلبية الوحيدة انك لا تجي لابس كنزه بيضاء، والمحل اسمه OG، موجود بالتخصصي، من اشهر محلات البرجر اللي بدلكم عليها المعلم. وين ما وين؟ حياكم الله.